حتى الكتاكيت عطيناهم من هاد التخليطه اللي جبنا، حتى هي مزيانه لين. هاد الكتاكيت كبار شوية ماشي صغار، هما كما كتشوفوا كتاكيت كبار شوية. هداك الشيء علاش عطيناهم من التخليطه اللي جبنا، حيت كبار شوية ماشي صغار. تياكلوا الشعير، تياكلوا الفرينة، تياكلوا السكاليم. هادو عاجنهم هنايا بوحدهم على الدجاج، حيت الا كنا مخلطينهم مع الدجاج ما غيخليهمش ياكلوا، ما غاديش يخليهم. عازينهم هنايا بوحدهم هما وهاد الطوسات. هما كاينين واحد جوج طوسات هنايا كارونتا. ها هما ان شاء الله الاخوان شي commentaire وديروا مع شي متابعه وديروا معكم واحد j'aime، وان شاء الله الاخوان نتلاقاو في الفيديو الجاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.